يقولون ما لك لا تغتدي، ونومك مثل مريض ردي، وطال غيابك في معزل، أما تستعد لمجد الغد؟ كفاك خمولا وقم يا فتى، فإنك للجبن لم تعهد. بلى بلى قد مضى لي زمان طويل، وروحي كقطع دجى أسود، وهم يساور في كل حين، يروح ويغدو على مقعدي، وليلي طويل كطول النهار، متى ما ينمي الورى أسهد. ونفسي تثرثر كالببغاء، بكل لقاء جرى منقضي، تضيق بكل سفاه الأمور، وتبغض أشياء لم توجد. وعقلي يهب إلى ما يهيج، ويطرق كل أذى موصد، وآتي لذكرى حبيب تطوف، ووقت جوار الهنا مرغد، وأبهت حين ألاقي الحقيقة أن الحبيب تسلت يدي، وتلك التي من صداها الجراح، ولم أجبر العمر من مفأدي. يقولون هون عليك الأمور، وخذها بيسر ولا تجمدي، وإن الحياة كعطر الجمال، تفوح لكل فتى واجدي. أقول ومن ذا ينال السبيل، أقول ومن ذا ينال السبيل إلى أي فرح ولم يسعد. فكيف ترى في عيون البصير، وبعد تلوم على الأرمد؟ ومن ذا يريد شقاء وسقما، ومن ذا يريد شقاء وسقما وتكدير صفو في المرقد؟ وتوقد نار الصدور بليل، متى الصبح يبدو لها تهمدي؟ وتخلف عندي شروط الحياة، ونفسي تزال على الموقد. وأشكو عسى أن تهون الهموم، فمن يسمع المشتكى ينقدي. وكل رفيق صديق قرين، جهول بعيد عن المقصد. فلاقيت زهدا بوصل الأنام، ومن يدرك المنتهى يزهد. أرى المرء يشقى لجني الحياة، وربح المعيشة أن تهتدي. فدع عنك من طيبات الحياة، فإن الممات على موعدك.